السلام عليكم بنات. اليوم غادي نشارك معكم اجمل لحظات رحلتي من المغرب الى اسبانيا. بقاو معايا باش تشوفوا الاجواء. هنا بديت نهاري بفطور مغربي كيشهي. ايوا هنايا مشينا، كانت داك الليلة لعبه المغرب، المنتخب المغربي مع هايتي، ومشينا انا والوالدة ديالي واختي. ايوا قلت ضروري نشارك معكم الاجواء، كانت الحماسية ديال تشجيع المنتخب، كانت في داك ال resto، كانت لحظات لا تنسى واعرة بزاف. هنا طلبنا العشاء انا والوالدة ديالي واختي، تعشينا الحوت واختي طلبت طاكوس. المهم كانت الاجواء رائعة رائعة، الجو كان فن، كانوا لاعبين مع يمكن هايتي، كانوا لاعبين مع هايتي. المهم كانت الاجواء فنه فنه بزاف. ايوا قلت ضروري نشارك معكم هادشي، هاد الاجواء هادي تشاركها معكم. هنايا فاش سالا الكره كانت ربحت المنتخب. ايوا يا لاله، هنايا شوفوا الاجواء كيفاش دايرة، الغناء، الشطيح، الرديح، الناس مجموعين، ما نقولكش واحد الحماس، كان واحد الفرحة، داكشي واعر بزاف بزاف والله. صراحة دوزت احسن لحظات مع العائلة ديالي، الوالدة ديالي واختي. يا اختي ناضت حداكت، ايوا يا لاله ناضت دارت لنا الكاطو، دارت لنا الحلوة. هادشي اختي الصغيرة عاد شدت الباك، قولوا لها مبروك. ايوا يا لاله هنا صافي فاش دارت لنا الحلوة كي قلت لكم، دارت لنا الكاطو، الفقاس. ايوا من موراها جات في العشية خرجنا. ايوا هنايا يا لاله خرجنا صافي في العشية، خرجنا دوزت وقت زوين صراحة بزاف مع الوالدة ديالي في الطبيعة. هنايا ديك الحلوة والكاطو اللي صوبت اختي، درنا قهوة ومهم كاطو زريريعه. خرجنا للطبيعة، هنايا كانت الطبيعة هنايا بحال نقولوا الكورنيش نتاع فاس. خرجنا هنايا جلسنا، صراحة الطبيعة كانت فنه بزاف، واعرة، اجواء واعرة. هنايا كانت هاد الفيديو هذا كنت صورته نتاع فاش كانت لعبه المغرب مع هولندا، كانت لعبه المغرب مع هولندا. هنايا واش هولندا ولا كندا ما عقلت. المهم كانت الدنيا خاوية، كنت انا نصور واحد الفيديو، شوف الزنقة كيف خاوية، كانوا لاعبين مع 6 العشية، الزنقة كانت خاوية. صافي مشينا عاوتاني، خرجنا مشينا تعشينا غير حدا الدار. الغد ليه نضت الصباح فطرت، مشيت فطرت هاد البغريره العجيبة كتعجبني بزاف هاد البغريره، ما يمكنش نمشي للمغرب وما نطلبهاش. ايوا هنايا لاله راجعه بحال لاسبانيا، راه جا وقت السفر، رجع بحالي عاوتاني. ما سخيتش، ما سخيتش بفاس، ما سخيتش بالاجواء ديال المغرب والعائلة، ما سخيتش كاع. المهم هنا كانت عندي الطيارة مع 6 نتاع الصباح، 6 قل قسماين نتاع الصباح. وصلت لاسبانيا مع 8 من فاس لفالنسيا. واحد المنظر كان واعر بزاف. شوفوا فالنسيا من الفوق كي كتبان. هنا الطيارة كانت عاد بدات تهبط في الهبوط ديالها، شوفوا فالنسيا كي كتبان من الفوق، واعرة واعرة الصراحة، منظر زوين بزاف والله. جمالية المنظر ديال فالنسيا من الفوق كان منظر كيحمق. صافي هنا بدينا كنهبطو، صافي وصلنا لفالنسيا. كانت ديك الساعة 8، وصلت مع داك 8 ديال اسبانيا. هنايا مباشرة مشيت فطرت، ومن بعد جا الوقت ديال الغداء. ايوا مشيت تغديت الحوت، مشيت لبلاصة شي حدا البحر، مشيت تغديت، طلبت واحد فريدوره ديال الحوت وكراميل. ال resto كيعجبني نتغدى فيها، عندهم الحوت طري بزاف. ومن بعد ختمت نهاري بواحد الجولة حدا البحر باش نرتاح شوية. ارتاحيت، كيعجبني البحر انايا بزاف، كيعجبني نبقى نتمشى حدا البحر لا بالنهار ولا بالليل، surtout بالليل كثر. المهم حبوباتي، كان هذا هو ال vlog ديالي، كنتمنى يكون عجبكم، وما تنساوش تشجعوني ب like واشتراك. تهلاو في راسكم.